صباح الخير عليكم اختي، عيد مبارك سعيد، خليكم صحة وسلامه وطول العمر ان شاء الله. شارك معكم اجواء انا ديال اليوم نهار العيد. مسدوا عليا بحر وعيس، غسلت وجهي. اني صراحة اليوم فرفشوني من الرقاد، امي ما جري جري قومي اليوم العيد، يلا عدلي لنا الملوي وهذا الشيء. غنشارك معكم المائدة ديالنا المتواضعة والبسيطه، ونشارك معكم اجواء الدار وهذا الشيء. مدالي صراحة غنصور لكم فيديوهات، مدالي غنصور لكم بحال هاد الروتينات ديال الدار وهذا الشيء. خليكم معايا. سليم ندخل معايا سليم وامين وهادي رشيده. قولي لهم مبارك العيد رشيده. مبروك عواشركم، مبروك عيدكم، تعيدوا تعاودوا ان شاء الله باش ما تمنيتوا. تعالى تعالى تعالى، قول لهم مبارك العيد. ايش قول لهم؟ مبارك العيد. مبروك العيد. اصبر في اليوتيوب. مبروك يلا، العيد. تولي مشهور. قول لهم مبروك مبروك. العيد. قول لهم بالايطاليه. سليم هو اللي غنمشي نجيبو. سليم اش. Auguri. Auguri, auguri, auguri. Auguri هي مبارك العيد. قول لهم مبروك العيد. زيد قول لهم شي حاجة ثانية، قول لهم شي حاجة ثانيه. الله يخليك. قول لهم ديروا like و abonner. ديروا like و abonner. Partage. Partage هادي زوينه. بحال خويا محمد ديك الساعة، محمد حافظها معاه، ما نقول له قول لهم شي حاجه، يجي يقول لهم ديروا like و abonner وما تنساو ال partage. كتقول لي امي الطلابين هادشي طلبوا في اليوتيوب. المهم خلوكم معايا، غنشارك معكم درك المائدة ديالنا، طابلتنا اش وجدنا فيها وداك الشيء. اختي الملاوي اللي عدلته، البغري، البغري صراحة عدلناه البارح، والملوي عدلته اليوم الصبح. رشيده جابتنا بلاطو ديال الحلوى، قالت لنا غندير لكم العيد اللي ما تعرفوا عيد. هذا يا اختي الملاوي ديالي، شوفوا ما شاء الله ملويه بحالها. واخا صراحة نخطف لي شوية في البوطه، والبغرير، الحلوى. هنا درنا عدلنا الزبدة والعسل على حساب البغرير اللي بغيتها البغرير، زيت والعسل. هنا عدلنا الزبدة والعسل، بطبوطنا بحال المخنفر. هنا مالي القهوة واتاي. نادي طلعت. عندنا واحد الجوجات في الدار حتى صباح العيد، تباني في اليوتيوب، في اليوتيوب هاجي هاجي. عندنا يا اختي هادي حتى صباح العيد عاد قالت لك باغية نمشي ندير piercing. كتعرف عواشر ما تعرف عيد ما تعرف، يا ربي. يلا خليكم معايا لا مركم ان شاء الله في العشية غنشارك معاكم اللي عدلت لي نهار كامل، غنبارطاجي معاكم. بالنسبة للناس اللي كيقولوا لي اميمة منين غبرتي على اليوتيوب، اميمة تلاتة كتطرحي فيديوهات وهذا الشيء، صراحة كنت مسافرة، يعني جيت للبالكون باش تبان لكم شوية الاضاءة. كنت مسافرة يعني خطيت شي شهرين تقريبا في اسبانيا، شهر وشي حاجة من اسبانيا مالي لفرنسا، فرنسا رجعت لايطاليا لميلانو. صراحة كنت اتخذت واحد القرار اللي هو شين ندمت عليه، بالرغم ان امي قالت لي ما تمشي وانا مشيت، ولكن صراحة المسالة الوحيدة اللي داتني هو باش نعدل ال passeport اللي كيف تعرفوا باسبوري ضاع لي. تليفوني الحمد لله رجعته، هو باش كنصور لكم دريك. قدوا الكومنتات اللي يبغيني كامل يقولوا لي اميمة على سلامتك ملي رجعتي تليفونك. انا ما كنحمل نرفد شي تليفون في يدي من غير الايفون، وخاصة المسالة الوحيدة اللي كتخليني مزيان عندي الايفون انه sécurité. منين كان عند هذوك ما قدوا يفتحوه، تصوروا نتوما يا اختي ما قدوش يفتحوا التليفون، شافوا اللي يدخلوا الجيميل وال iCloud وداك الشيء، جبروا عن التليفون كيطلب لهم ال iCloud ديالي، عطاهم O يعني بحرف اسمي انا، فشافوا عن التليفون ما عندهم ما يديروا به، واصلا كنت معاهم انا في نفس الدولة في اسبانيا. المهم قصة طويلة هذه من بعد ان شاء الله ونحكيها لكم. خلونا دريك مع اجواء العيد يا اختي، مع الطاقة والحيوية والنشاط والضحك في الدار وداك الشيء. ما نعرف كيقول لي واحد الراس غنمرق في العشية هذه، انا متاكدة منها لاننا ضروري اليوم العيد نمرقوا نشوفوا ميلانو. مدالي عن نصور لكم تيك توك يا اختي في الدومو في ميلانو في ال centre-ville. الناس اللي كيسولوا على انا فين ساكنة، انا ساكنة في ميلانو في ال centre، ولكن بيني مع دوك الاماكن 10 دقائق في المترو، يعني شي حاجة اللي هي قليله جدا. من هذا الفيديو بغيت نقول لك امي مبارك عيدك، اهلي كاملين مبارك عيدكم ان شاء الله تعيدوا وتعاودوا بطول العمر. سمحوا لي هذا العيد ماني معاكم، ولكن دارتها ظروف. ان شاء الله يا ربي يكتب عليا العام الجاي انني ان شاء الله نعود بكواغطي ونقد نشوف اهلي ونخطي معاهم اجواء العيد وهذا الشيء، لانني صراحة توحشت الاجواء ديال دارنا، خاصة أول عام كيتخطى عليا فيه رمضان والعيد في الغربة أنني ما معايا أهلي، ولكن الحمد لله أنا قاعدة مع خالتي، يعني قاعدة مع خالاتي بحال قاعدة مع أهلي. العام الفايت مني كنت في اسطنبول ولا مني كنت في تركيا، كنت دائما فين ما كيقرب رمضان. بسيمانه كنقطع الطيارة وكنهرب نمشي نخطي رمضان مع الدار والعيد. ولكن من جيت لايطاليا حصلت حصله اللي كيف كتعرفوا اسطنبول ماشي بحال ايطاليا. اسطنبول ال passeport وتعود عندك اقامه وكتقضي. مهم الله يفرج. دعوا معايا في الكومنتات. يلا تهلاو لي في ريوسكم وخلوكم معايا في هذا الفيديو. ما تنسوني من اللايكات ومن التعاليق وال partage وني بكم. اختي نسيت ما كملت لكم الفيديو. لاخر لحظة كنتفكر انني خاص طلقنا موسيقى مصرية في الشارع. يا حسام خفض الموسيقى شوي، بدي اصور فيديو في اليوتيوب. اي شكرا. شوفوا هادو جيراننا ساكنين معنا في العماره، قاعدين في واحد المطعم حتى هما حدانا دايرين الموسيقى ديالهم. المهم كيف قلت لكم نسيت صراحة ما صورت لكم، ما كملت لكم الفيديو، ولكن تفكرت في اخر لحظة انني غنكمل لكم. جينا لواحد المطعم تركي اللي هو حدانا حدا الدار، من اجمل الاكل والمطاعم اللي انا كيف كتعرفوا الماكلة ديال تركيا غالية عليا. صافي درك ان شاء الله غنتعشاو انا وايمان رايحة معايا، غنتعشاو عندهم ونطلعوا للدار. سابق من نجيو لهذا المطعم كنا في واحد الكافيه تقهوينا وداك الشيء وضحكنا ونشطنا، راكم عارفين هادشي اللي كاين. اللي خليكم معايا في الفيديو. ما تنساوني من like، partage الفيديو، commentaire. اختي هذا هو العشاء ديال ايمان. ما بغاتش تاكل، قالت لك تحاني شي حاجة ثانية. جابوا لي طاووق شيش وهذا سميتو البرغر، داير بحال العيش ولا ما نعرف كاع، بحال الرز ديالهم هما. صافي سي عارفاكم غتقولوا لي اميمة غبرتي علينا، ما كنتي كتصوري لنا ما والو. اليوم جيت للمول، جيت الكوبولي. المهم نقادوا الكاميرا باش نتكلم معاكم. جيت للمول، جيت الكوبولي، كنت كندير shopping، كنشري شي لباس وشي تخربيق، وطاح في بالي الصغير ولد صاحبتي ايمان عنده 3 شهور. تعرفوا عني غاليين عليا التركة الصغار. في العيد صراحة ما شريت له والو، كنت كنقول نشري له البيسه ديال العيد وداك الشيء، واليوم ان شاء الله كسبها مولانا. نزلنا رانا اليوم ثالث عيد، قلت نشري له هاد البيسه وغادي نبارطاجيها معاكم. فراسكم وقفت التليفون فوق هذه ديال، المهم درتها له، قلت لها ديري لي في هذه ديال ال cadeau، زعما زوينة زوينه، انا عجبتني صراحة وغالي عليا التركة الصغار. شوف صغيرة ديال 3 شهور. المهم هذه راهي قالت لي 3 شهور ونص الى 4، يعني يلبسها دابا ومزال يكبر فيها وداكشي. زوينة في الاصفر، كيعجبني اللون الاصفر، لون جريء التيشيرت ديالها. صافي وبغيت انا مولي شي لباس ديالي، لانني صراحة في ايامات العيد وداكشي ما شريت والو. قبضت شي لباس، قبضت داك النهار من المول ديال الشناوه، وقبضت مولي اليوم من هذا المول ديال الكوبولي، المول ديال ايطاليا. ان شاء الله حتى نمشي للدار ونبارطاجي معكم المشتريات اللي قبضت انا، لانه ميكا دابا راهي ورا التليفون وميكا كاينه في الدار. وصافي هذا الشيء اللي كاين. نتمنى عن هذا الفيديو ينال اعجابكم وداك الشيء، خليكم معايا. بالنسبة لهذا المول صراحة اسمه لو كوبولي، كاين حتى الدار حدانا في ميلانو. زوين صراحة، فيه كل شيء ما شاء الله. فراسكم عني كانت الدار هنا، كنقول يا ريت لو كان خويا معايا كنت نشري له الالعاب، ما خلق شي ما نعدلو له. ولكن ان شاء الله الا كسبها مولانا منين نحسن من وضعيتي انا في الاوراق وداكشي، فاول حاجة من بين عيني هي خوتي طبعا. المهم هذا هو المحل اللي شريت عنده الباسي انا، اسمه زويكي. زويكي هذا هو المحل اللي قبضت عنده اللباس ديالي. و رايح حتى نمشي للدار ان شاء الله نشاركو معاكم، ونشارك معاكم مالي اللباس اللي كنت قبضت عند المول تشينيزي، المول ديال الشينوا. عندهم les marques النايك هنا، كل شيء، محلات هادو كيبيعوا النايك، الاديداس، يعني الماركات، اي شيء بغيتيه كاين original. شنو هما اللي صافي تقريبا كملت، ما بقى لي والو. يلا خليكم معايا في هذا الفيديو، ما تنسوني من اللايكات، التعليق وال partage. اختي يلا دخلنا للدار من ديك ال shopping وداك الدوران، جيت جبرت سلم عليهم، جيت جبرت شي دايرة انا اختي واحد القطعة خطيرة ديال الكسكس ما شاء الله. فراسكم على الكسكس كنت متوحشه صراحة، مدالي عنك مني كنت ديك الساعة معاهم. Cosa vuoi? يلا هاك تكلم معاهم. يلا سلم عليهم، قول لهم ديروا، اجي نقول لك، قول لهم ديروا like و abonner. ديروا like و abonner. محمد رقم 2.